يا صباح الفل. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض تورتة كاس الدوري الأوروبي، وهنتعلم مع بعض ازاي نقدر نعملها في البيت خطوة بخطوة، وان شاء الله تقدروا تنفذوها. أول حاجة عشان نعمل التورتة دي لازم تكون متثبتة كويس، لأن ممكن جدا يقع على جنبه، لأنه من تحت في حتة ضيقة شوية، فده هيخليه مش ثابت. فلازم نحط له عمود نثبته فيه كويس عشان نبقى مطمنين عليه. عشان اعمل العمود خرمت في القاعدة بتاعة التورتة، وحطيت العمود القلاووز عشان اقدر ادخل فيه الصواميل. دخلت فيه وردة وصامولة عشان اثبته كويس، ولازم اربطه كويس. طبعا الصامولة اللي من تحت هتخلي القاعدة مش ثابتة، فلازم احط لها حاجة تخليها مرتفعة شوية عن الارض. فانا استخدمت اللزقات الصغيرة دي عشان اعلي القاعدة اخليها في مستوى الصامولة، كده القاعدة تبقى ثابتة ومتتحركش. عشان اعمل اي شكل من اشكال التورتات بحب دايما اعمل الكيك في الصاج بتاع الفرن، يكون مفرود واقدر اقطع زي ما انا عايزة. هنغطي العمود بالسوليفان، وعشان اعمل التورتة دي انا محتاجة قاعدتين كمان في نص التورتة، عشان ما يبقاش الكيك كله محمل على بعضه، فالحتة الرفيعة اللي من تحت ممكن تتكسر. فمحتاجين ان احنا نخلي فيه قاعدة فوقيها عشان الكيك اللي فوق يحمل عليها. هنحط طبقات الكيك وبينها الجناش. اول طبقة هتكون اكبر شوية من تاني طبقة، عشان الطبقة التانية هي اللي هتكون الحتة الرفيعة اللي في الكاس من تحت. طبعا بعد كده هننحت من كل ده. فوق الطبقة دي هيكون في طبقة اكبر، الطبقات هتبتدي تكبر شوية. فعشان احمي الطبقة الصغيرة من انها تتكسر، انا هحط قاعدة كيك على صامولة ووردة. طبعا كل الصواميل والورد متقفلة بالسوليفان كويس عشان ما تبقاش ملامسة للأكل. بعدين هحط القاعدة الأولى. كده كل الكيك اللي فوق هيبقى محمل على القاعدة دي، فأنا مش هبقى قلقانة على الحتة اللي تحت الصغيرة. هنكمل كل طبقات الكيك. بعد ما خلصنا كل طبقات الكيك هنبتدي ننحت الكيك عشان نوصله لشكل الكاس.
طبعا المفروض يكون معانا صورة للكاس عشان نحاول نوصله للشكل المطلوب. نحاول نظبط الكيرفات كويس. الكاس من فوق فيه كيرف شوية، حاولت أعمله. حسيت ان كده الكاس كويس، فبدأت احط الشوكولاتة. وانا بحط الشوكولاتة حسيت ان لسه من تحت محتاج يتنحت شوية كمان. زي ما قلنا قبل كده، طول ما احنا بنشتغل ممكن نكتشف ان في حتة مش مظبوطة، فنقدر نشيلها في اي وقت حتى لو كنا غطيناها بالشوكولاتة. طبعا القطعة البلاستيك دي من أهم القطع في توزيع الشوكولاتة، خصوصا لو مش بنعمل تورتة مدورة، لأنها بتاخد شكل التورتة وبتخلي الشوكولاتة تتفرد كويس. بعد ما حطيت الشوكولاتة حسيت ان في حتة لسه مش مظبوطة، شلتها وبعدين هغطيها بشوكولاتة تاني. نحاول نظبط الحواف من فوق. بعدين هنبدأ نعمل عجينة السكر. الكاس لونه ميتال، فأنا قررت أعمل عجينة لونها جراي شوية عشان يكون قريب من لون الكاس الحقيقي. هنفرد عجينة السكر على نشا. ممكن طبعا نستخدم سكر باودر، بس أنا بحب دايما أستخدم النشا، بحاول أقلل السكر على قد ما أقدر. بعد ما فردت العجينة قطعتها على شكل مستطيل عشان أفردها على الكاس، بس طلعت مش كبيرة كفاية، فنزلتها وفردتها أكتر عشان تغطي الكاس كله. طبعا الفرق اللي احنا شايفينه ده زي ما اتفقنا قبل كده ان احنا بنظبطه بالمية وبصوابعنا لحد ما يختفي. بعدين هنغطي الجزء اللي فوق بعجينة السكر برضو. طبعا الحواف بتاعت الجزء اللي فوق دي احنا هنغطيها، لان الكاس كاس الدوري الاوروبي ليه حافة من فوق،
فالتول دي هايلة بصراحة، بتعمل أشكال كتير، ليها كذا وش وبتعمل كذا شكل. فأنا هعمل منها شكلين وهحطهم فوق بعض. الشكل الأولاني هي حافة مبططة خالص، وبعدين هعمل الحافة المدورة شوية. احاول اظبطها. وبعدين بندهن عجينة السكر بأي سمنة نباتي عندنا، ده بيخليها تبقى طرية وبتلمع وشكلها أحلى. أنا بفضل دايما أستخدم جوز الهند. دلوقتي احنا عايزين نكتب على الكاس الكلمة اللي بتبقى مكتوبة عليه، فأنا اشتريت التول دي هايلة. هي عبارة عن حروف بتدخل في المسطرة الزرقاء، نقدر نحط فيها الحروف ونطبعها على التورتة. بعدين الدايرة اللي فوق ممكن بأي غطا أو أي حاجة بالحجم المناسب نعلم بيها في التورت، وبنفس الحروف بنكتب الحروف اللي مكتوبة جوه الدايرة. بعدين بدأت أعمل الحواف اللي تحت في القاعدة، في قاعدة الكاس، بأي حاجة مدببة. ودلوقتي بقى أهم تاتش في التورتاية إن أنا هعملها بلون فضي بحيث يدي إحساس الكاس الميتال. شايفين بعد ما عملناها باللون الفضي شكلها اختلف، بقى شكلها واقعي أكتر. دلوقتي أنا عايزة أعمل القاعدة بتاعة الكاس، عايزاه يبقى كأنه واقف على رخامة لونها كحلي. فأنا كان عندي عجينة سكر لونها أزرق، كانت يعني قربت تنشف شوية، حطيت عليها عجينة لونها أسود فادانا اللون الكحلي، وهبتدي أفردها بشكل عشوائي بحيث تدينا شكل الرخام المشرخ. فعشان كده ميزة هنا ان احنا منحطش عجينة سكر كلها قطعة واحدة، الأحسن ان احنا نحط قطعة قطعة.
طبعا لو عندنا عجينة سكر قربت تنشف، دي احسن استخدام ليها ان احنا نعملها على قاعدة التورتة. كده كده محدش بياكل القاعدة دي، فكده نبقى استخدمناها بدل ما نرميها. وحاولت اديها شوية شرط بالسكينة بحيث تدي احساس التشريح اكتر. دلوقتي عايزين نعمل الايدين بتاعة الكاس. طبعا لازم تاخد الشكل، فقررت استخدم السلك المقوى واحط عليه عجينة السكر عشان تاخد شكل ايد الكاس الحقيقي. بعدين ثبتها في التورتة. طبعا انا غطيت الحديد او الميتال قبل ما احطه جوه التورتة، غطيته بسوليفان عشان هيدخل جوه التورتة. وده الشكل النهائي لكاس الدوري الأوروبي. أتمنى يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة عشان توصل لكم كل تورتاية جديدة من نستو تورتن. باي باي.